في هذه المدينة يحمل الهواء عبق البحر ونسيم العطور، تتراقص فيه أصداء الآذان في الأفق، وترتسم على جدرانها حكايات لم تحك بعد. هذه ليست مدينة عادية، بل روح تترنح بين الماضي والحاضر. إنها أنفاس اسطنبول. القسطنطينية تنسج من الضوء والظل لحنا أبديا ممزوجا بدموع الحنين وأحلام الغد، وتخفي بين جدرانها نبضا لا يرى لكن يحس في كل زقاق، في كل وجه عابر، وفي كل نافذة مفتوحة على صمت المساء. يتشابك العتيق بالجديد، ويغدو الحجر شاهدا على قرون من الحكايا، حكايا لم تكتمل لكنها لا تزال تروى بصوت الريح، برائحة الخبز، وبصمت العيون التي تبحث ولا تجد. هنا لا الزمن يمضي كما اعتدنا، ولا الأماكن تسكن كما نظن، فكل شارع يحمل ذاكرة، وكل مقهى يحتفظ بسر، وكل نسمة هواء تذكرك بأنك في حضرة مدينة أكبر من الوصف، أعمق من الصورة، وأصدق من الكلمات. وفي تجاور المساجد القديمة والمقاهي الحديثة يصطدم السكون بصخب الحياة، فتنهض المآذن في وجه ناطحات الزجاج، ولا تزال الروح تسكن الملامح رغم الزحام. Hello guys, welcome to Turkey. وفي الأسواق تتصاعد أصوات الباعة، تختلط روائح القهوة بالمشاوي، وتحاكي في صمت اللحظات قيود الدهشة، فتشعر للحظات أنك لست سائحا بل شاهدا على دهشة مستمرة. وعلى ضفاف البوسفور يهمس البحر للمدينة بأغانيه، فتمر القوارب ببطء، والطيور ترقص فوق الأمواج، والسماء تنصت كما لو أن للمدينة قلبا ينبض تحت الماء، ينبض في الأحياء البعيدة، في صوت البائع الذي ينادي، وفي صخب المراهقين في الأزقة الضيقة، وفي نظرة امرأة تحمل خبزا وذكريات تكمن الحقيقة. الحزن هنا ليس غيابا، بل له حضور ناعم يسكن الزوايا، حزن لا يبكي لكنه يؤثر، كأن المدينة تذكر وتذكر بكل من مر، بكل من رحل، وبكل من أحبها وبقي دون أن يرى. حتى الأغاني في الزوايا، حتى الضحك على طاولات الإفطار، حتى النساء اللواتي يغنين في المراكب. وهنا في قلب التناقضات تولد لحظة صمت، وتقف أنت لا تملك سوى أن تنصت لأشياء لا تقال، لجمال لا يمسك، ولنكهة لا تنسى. نكهة ليست فقط في الطعام، وليست فقط في التاريخ، بل في نظرة العيون، في صدى الخطوات، في دفء الشاي، وفي الارتباك أمام هذا الكم الهائل من المشاعر. هذه المدينة ليست مجرد مكان، إنها مرآة لما في داخلك، مزيج من الحنين والغربة، من الفرح المتحفظ والحزن النبيل، من الضوء والظل، من البداية والنهاية. هذه هي نكهة اسطنبول. Boynuna koynuna dolanayım mahşere kadar.